الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا في ليلة طويلة هزت سلسلة من الضربات الروسية المكثفة عمق الأراضي الأوكرانية. ضربات دقيقة استهدفت البنية التحتية للطاقة والنقل من خاركيف إلى سومي ومن بولتافا إلى زابوروجي. بينما كانت الدفاعات الأوكرانية تحاول صد الصواريخ والمسيرات، كان هناك ضربة أوكرانية في الاتجاه المعاكس داخل العمق الروسي على بعد 2000 كيلومتر. فما الذي حصل؟ تابعوا الفيديو حتى النهاية، سيكون الفيديو مقسومة إلى جزئين: الضربات الروسية والضربة الأوكرانية في النهاية. نبدأ من خاركيف، هذه المدينة التي لا تهدأ منذ بداية الحرب. في الساعات الأولى من الهجوم الروسي استهدفت الصواريخ الروسية محطة تحويل الكهرباء الموجودة هنا، والضربة كانت مركزة للغاية، إذ أصابت النقطة المحورية التي تربط خطوط الجهد العالي بالمناطق الصناعية جنوب المدينة. بعد دقائق فقط غرقت عدة أحياء في الظلام، وتعطلت محطات الترامواي وخطوط المترو، بينما شوهدت أعمدة الدخان ترتفع من منطقة المصنع القديم القريب من موقع الضربة. الانفجار كان أشبه بضربة قوية يكون كون نتيجة التفريغ الكهربائي، ما يؤكد أن الهدف كان منشأ الطاقة الرئيسية والضغط الكبير عليها. طبعا هذه المنطقة لم تتعرض فقط لصواريخ، بل كانت أكثر من 25 طائرة بدون طيار روسية تقوم بالقصف، ولذلك كانت الانفجارات متنوعة ومختلفة. وطبعا قد يكون هناك نتائج إضافية، ولكن أنا أقول فقط ما يمكن قول حتى اللحظة قد ظهر. فيما يتعلق بالضربة الثانية كانت في اتجاه سومي. في الصباح جرت عملية الاستهداف أكثر من 15 ضربة متنوعة. لاحظوا تنوع الضربات: 5 منها بصواريخ يو ام بي كا، صواريخ جو أرض، صواريخ ذكية موجهة بالليزر قادرة على إصابة هدف بمسافة تتجاوز 70 كيلومترا بدقة مترين فقط. 5 ضربات أخرى من أنظمة يقول راجمات صواريخ وصواريخ تكتيكية قصيرة المدى تزن رؤوسها أكثر من 200 كيلوغرام. لكن أيضا كان هناك 5 طائرات بدون طيار مسيرة هجومية استهدفت منشآت الطاقة الموجودة هنا. الضغط كان كبيرا على المنطقة. إضافة إلى ذلك، في ذروة كل هذا الهجوم كان هناك طائرات مسيرة بدون طيار روسية تقوم باستطلاع المنطقة، وطبعا تحديد الأهداف وتصحيح الضربات في حال لم يكن هناك إصابات كي يعاودوا القصف. لذلك كان هناك عمليات استهداف مكثفة. فيما يتعلق بالمحطة هنا، محطة فرعية في تشوخوفسكايا، كان هناك عدة ضربات قد حصلت. طيب كوكول هي تغذي جزءا كبيرا من شبكة النقل، وكما قلت لكم الضربة كانت صباحية تزامنت مع بداية يوم العمل، ما زاد من الفوضى في المدينة. حتى اللحظة لا تفاصيل إضافية كثيرة حول الضربات، يعني تحديدا كما كنت أقدمها بشكل دقيق، ولكن ننتظر في الفيديوهات القادمة، ربما قد أكون قد حصلت على مزيد من المعلومات. في زابوروجي كان المشهد أكثر قوة، ضربات قوية جدا: 9 ضربات صاروخية دقيقة وأربع ضربات بصواريخ تكتيكية متعددة الإطلاق. طبعا سحب الدخان غطت الضواحي الجنوبية والشرقية للمدينة. على ما يبدو أن الأهداف شملت مواقع لتخزين الطاقة، مرافق لوجستية تستخدم في إمداد القوات الأوكرانية بالوقود والذخيرة. هذا النوع من الضربات يهدف إلى قطع ما يسمى عمود الطاقة الخلفي، أي شبكة الإمداد التي تربط المدن الكبرى بالجبهة القتالية. الروس يحاولون إطفاء الجبهة قبل أن تشتعل على ما يبدو. فيما يتعلق بالضربة الثالثة التي حصلت في اتجاه رابعة التي حصلت في اتجاه نوفغراد سيفيرسكي في منطقة تشيرنيهيف، استهدفت الضربة هنا محطة طاقة حرارية كانت تزود منشآت عسكرية وكهرباء مدنية في الوقت نفسه. الانفجار هنا حصل في منتصف الليل وسمع في القرى المجاورة. طبعا كان هناك تجديد على موضوع الخسائر، يعني كان هناك نيران ظاهرة في بعض سوق الأقمار الصناعية
وبعد المشاهد التي جرى عرضها طبعا الضربة أصابت قلب المحطة مباشرة، ولكن فيما يتعلق بالخسائر هناك تجديد على أن لا يكون هناك أي معرفة إطلاقا بما حصل هنا، ولكن سأواصل متابعة الأمر لتقديم المعلومات لكم في حال استطاعت ذلك. فيما يتعلق بالضربة على بولتافا، كانت الضربات مزدوجة ومتتابعة. الضربة الأولى استهدفت مستودع القاطرات تي اتش 5، وهو من أكبر مراكز الصيانة والنقل في المنطقة، يستخدم في تحريك القطارات العسكرية وشحن المعدات نحو الجبهة. بعد ساعات فقط سجلت ضربة ثانية في منطقة هنا محطة بولتافا للسحب، وموقع متخصص في إمداد السكك الحديدية بالكهرباء. هذه المحطة جرى استهدافها بشكل كبير. روسيا تحاول أن يقول بطريقة مدروسة تعطيل خطوط الإمداد اللوجستي التي تنقل الوقود والجنود من الغرب إلى الشرق. كما تلاحظون أيضا أحبائي في بولتافا اشتعلت الحرائق في مستودع عربات المحركات، حيث شهدت عربات محترقة وانفجارات ثانوية قد حصلت. فيما يتعلق بهذه الضربات أحبائي تلاحظون أمرا أنها مختلفة، أي مناطق قريبة من الجبهة الأمامية، مناطق خلفها، ومناطق أكثر بعدا، وبالتالي هناك محاولات لتعطيل خط الإمداد من بداية أوكرانيا حتى نهايتها بشكل كبير على مختلف الصعد. الضربة الأكثر يكون قوي قربا من الخطوط الأمامية أيضا كانت باتجاه سلافيانسكا. جرى استهداف إحدى المدارس الثانوية إعدادية، المدرسة الإعدادية رقم 19، كانت تستخدم كموقع لتخزين طائرات مسيرة. طبعا هناك دوما محاولات يمكن قول اتهامات متبادلة حول أنه يجري قصف أهداف وإلى آخره، ولكن الروس يكون دوما يجري تخزين مواد أو استخدامها، ويكون قول عدم استخدامها على مستوى مدني بل عسكري بشكل بحت. كما تلاحظون أيضا الضربات تحصل حينا مساء في حال كان هناك يعني هدف مزدوج بين مدني وعسكري ذات استخدامين. فيما يتعلق بهذه الضربات أحبائي تلاحظون أن الأوكران أيضا كان لهم دور، حيث قاموا باستهداف مصفاة أنتيبينسكي على بعد نحو 2000 كيلومتر. هذه المصفاة تقع في عمق الأراضي الروسية، وطبعا يعتبرها الأوكران من أهم منشآت تكرير النفط التي تزود الأسواق الداخلية ومصانع الطاقة في المنطقة. فيما يتعلق بالأضرار التي حصلت لا تفاصيل إضافية حولها، ولكن كان هناك يعني البعض قد يسأل كيف وصلت مسيرات روسية أوكرانية إلى هذا العمق. هناك بعض المسيرات قاطعة الطيران أكثر من 2000 كيلومتر، وبالتالي هناك محاولات واستثمارات، وهذا ما تحدث عنه دوما. البعض لا يعلم أنني نشرت عدة فيديوهات وتحدث دوما في نهاية كل فيديو حول الاستثمار في الطائرات بدون طيار الأوكرانية. هم لديهم محاولات كبيرة وضخمة في مجال تصنيع الطائرات بدون طيار لقصف أهداف في عمق الأراضي الروسية، وما يحاولون الاستثمار به للتعويض عن ما يحصل في الخطوط الأمامية. يحاولون الضغط بضربات معنوية أكثر منها محاولة الحفاظ على خط الجبهة بشكل كبير أو إلى آخره. المهم أحبائي كما تلاحظون الضربات مستمرة والقصف كبير، وبالتالي أي تفاصيل جديدة أنا سأتابعها معكم، ولكن تأكدوا دوما من تفقد القناة، فأحيانا لا تظهر الإشعارات. وتأكد دوما من دعم القناة، وشكرا لكم على كامل وقتكم الثمين، والى اللقاء بفيديو آخر.